السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلياس قبال ان جان فوتوغراف من ولاية وهران، فنان هاوي لمجال التصوير وفن التصوير ملي كنت صغير. دونك بديت في مجال التصوير ملي كنت صغير، جو سوي طومبي دودون. بديت بالانالوجيك افيك دي زاباري فوتو جوتار كانوا يشوفهم لي في زانيفرسير تاوعي، كانوا يعرفوني كاع العائلة تاعي والانتوراج بلي نبغي التصوير. دونك كنت نلعب نصور العائله نتاعي لونتوراج تاعي، وابخي افيك لا ديموكراتيزاسيون تاع لو نيميريك كي دخل علينا بديت نصور بالنيميريك. لا فورماسيون تاعي لا ايتي فات سور لو تيران. اول فورماسيون تاعي هي كانت في كيما قلت لك ملي بديت صغير كنت نصور، وكنا نقارعوا اليبوك عاده باش تخرج الكليشي تاعك ديفلوبمون. دونك هذيك هي لا بون فورماسيون، كنت زعما كاينه في لو تيران اللي قالك تخمم في كاع العوامل، الضوء، السوجي تاعك وكاع باش تخرج لا فوتو. دونك انا هكا تفورميت، باسكو ما كناش كيما دروك لو نيميريك تصور تو سويت تعرف لي فوتو تاعك وين راهم. نو افون افيك لانالوجيك كنا نصوروا وتا من بعد ديفلوبي وتخرج تما عاده تعرف تخسر دراهم وباش ديفلوبمون لا بيليكول غاليه. دونك سيتي با سا، سيتي جور il fallait sur le terrain في الوقت هذاك تخمم بكاع العوامل تاعك باش تخرج لا فوتو تاعك نيشان. هذه هي لا فورماسيون تاعي على باز. ابري بيان سور جي في دوطخ فورماسيون اللي كنت باغي نديرهم باش يكون عندي ان باجاج، سيتادير دي فورماسيون باش نقد نهضر نقول بلي عندي ان ديبلوم، جي ان ديبلوم في ميدان التصوير. عندي اعمال بزاف، عندي اعمال كهوايه وعندي اعمال في البروفيسيوناليزم. خدمت دي شوتينغ بروفيسيونيل فنانين جزائريين، خدمت دي شوتينغ دي زاكتور اوسي، حصل لي صرف خدمت مع بزاف فنانين، وكذلك عندي دي فيديو كليب اللي شاركت فيهم كرياليزاتور. جو بونس كو لا توش تاعي بور ريبوندر ا فوتر كيستيون سي لا سونسيبيليتي ارتستيك اللي عندي. هذه هي باسكو ا فورس دو فير دي فوتو انا ما نعرفش لا توش تاعي، سي لي جون اللي يقولوا لي هذه لا فوتو ماشي تاعك، دونك يعرفوا الخدمه تاعي معروفه. TikTok pour moi c'est la nouvelle génération, c'est pour moi c'est l'application du moment. شغل تاع 2021 دخل علينا 2020 plutôt 2021 انا عرفته في لو مومون تاع كورونا والكونفينمون. دونك ça m'a permis هذاك لو فيد لو كونفينمون d'entrer في التيك توك. Pour moi il permet à des jeunes talents يبانوا، puisque c'est une plateforme vraiment qui réussit, qui a eu beaucoup de succès في هذا العام. دونك يا كو دو بون، انا نشوفها فيها ايجابيات بزاف. بويسكو لو تيك توك الالغوريثم تاعه حاجه اللي تعجبك يزيد يطلع لك كيفها. انا قاعد نشوف دي زارتيست اترونجي، دي فوتوغراف، دي بانتر، دي كوتوري، كاع الفنانين حاطين اعمالهم والله يبارك، زعما كاين دي جون تالونتيو فريمون. دونك سا ما دوني اون ايدي علاش انا قلت ما نبينش اعمالي في تيك توك كيما كاع لي ريزو سوسيو انستغرام اي تو. دونك لو تيك توك تاع هذا الوقت حاجه جديده، واللي عجبتني فيه سي كو سي دي بتيت فيديو خفاف à maximum 1 minute où tu peux montrer vraiment le travail artistique. كان فيديو تاعي الاول اللي دار لو بوز سيتي اون في افيك لو فوال، صورتها في منطقه تاع وهران في غابه كاناستيل، واللي لي كولور تاعها كاع elle a beaucoup attiré, elle a fait beaucoup de commentaires، les gens تفاعلوا معها بزاف. دونك هي اللي كانت اول انتشار لي في التيك توك وجابت 9 مليون مشاهده. تيك توك جعلني نكون بلوز اكتيف في المهنه تاعي. يعني انا كنت شويه ما نكذبوش على روحنا، كنت شويه كسول نخدم من تكون عندي ان بروجي نخدم عليه. مي تيك توك جبرني، ويعني مع الكونفينمون نكون بلوز اكتيف، نصور اكثر، وجعلني نتعامل مع المتابعين تاعي، باسكو شفت بلي كاين بزاف تفاعل معاهم، وانا نعيط لهم هم يعرفوني، نعيط لهم العائله تاعي. دونك كاين تفاعل، يدوموندوني نرجع لهم، وكاين بيناتنا علاقه. دونك هذا هو التيك توك اللي جعلني ودمرني نكون بلوز اكتيف. لا فوتو اللي لا ماركي فريمون ان بوين دون ما كارير هي التصويره اللي كانت في الكونتكست تاع لو كونكور اللي لا ايتي اورغانيزي ايسي ميم اورون بار لانستيتو اسبانيول افيك لو كونسولا اسبانيول، واللي كانت حول روزا كازار هنايا في سيد الهواري، وكنت في المرتبه الاولى. من هذيك عيطوا لي لو كونسولا اسبانيول باش نكون ان كولابورون افيك او.
ومن هذه كانت الانطلاقه تاعي في الميدان التصوير كمهنه. كاين صور بزاف اثرت فيا، بصح كاين ايستوار تاع صوره. لا ديفيرونس انتر اون فوتو اللي اثرت فيا وليستوار اللي موراها. ليستوار اللي موراها اللي اثرت فيا هي اللي جو بونس كاين بزاف يتابعوني، دارت ضجه على مواقع التواصل، اللي هي خالتي خيره، اللي كانت انسانه عيطوا لي على خاطرها واحد المجموعه تاع لي جون، وقالوا لي كاينه انسانه راهي فريمون في الحاجه، وكي شفتها بعثوا لي التصاور تاعها، حقا ما ترددتش ولا دقيقه، زعما هو عندها ديريكت، وكي حكيت لي ليستوار تاعها فريمون توشاتني. دونك ليستوار تاع الانسان اللي مور هذيك الصوره اللي صورته هي اللي توشاتني اكثر. صدى حقيقه كان صدى فريمون ايجابي، يعني عجبني بزاف الناس كيفاش تفاعلوا معاها والناس كيفاش توشاتهم. يعني انا ما درت والو، الناس ولاو يجيو يشكروني، انا وصلت احساس اللي حسيته من شفتها للناس، وصلتها لقلوب الناس والقلوب الرحيمه، والحمد لله اصحاب الايدي البيضاء كانوا فريمون معاها، عاونوها. والان خالتي خيره راهي الحمد لله بخدامه وراهي بدار، من بعد اللي كانت ترقد على رصيف والبرد والمطر كاع اللي فات عليها، هذاك هي اللي توشاني والحمد لله. الطموحات تاعي ما نكذبش عليكم كيما كانوا في الديبي كيما دروك، باسكو انا دائما نشوف روحي في اول المسار المهني واول المسار الفني. ماني شايف روحي وصلت الحقيقه، راني شايف اني باغي يكون عندي اسم في هذا الميدان، نكون عندي اون سيناتور ارتستيك، وان شاء الله نعرف على روحي اكثر للغران بوبليك. Pour un dernier mot, je dirais que je parlerai aux jeunes. Il faut croire en ses rêves, il faut être motivé, beaucoup de travail. Et نشكر تاني شباب دي زاد على الانفيتاسيون اللي خلتني نكون هنا ونهضر معكم عن طريق نافذة أخرى.